السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي الجزائريين. قبل ما نبداو فيديو خوتي، ما تنساوش تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم وتكتبوا صلاة في التعليقات باش عديان الجزائر يعرفوا بلي راكم تتفاعلوا مع الفيديوهات وراكم متابعين الوضع عن كثب، وضع الجزائر الخارجي عن كثب، وثانيا باش نكسبوا الأجر مع بعضنا إن شاء الله. المهم راكم عارفين باللي رئيس الجزائر الزيارة الأخيرة دارت موجة كبيرة من ردود الأفعال، وبزاف ناس وبزاف بلادات تكلموا على هذه الزيارة هذه وما بغاوش، ما كانش باغينها، على خاطر راكم عارفين لالاهم أمريكان ما ترضاش بهذا الشيء، إذا فهما ما يرضاوش بهذا الشيء. رد الفعل اللي راني جايبه لكم اليوم تاع فرنسا جاي من عندهم، من عند les journalistes تاع les Français. وبلا ما نطول عليكم خوتي، الفيديو هذا اللي راني دايره، راني داير فيديو تاع الرئيس الجزائري اللي اثار رد فعل هذا وينه، وتفرجوا وشوفوا خبرونا الجزائريين خوتي، الجزائر حرحرت فرنسا ولا لا. المهم راهم دايرين لهم الحار، عمي تبون راه دايرهم الحار هما ولاد اليهود. أيوا، ونتمنى لكم فرجة ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش خوتي j'aime، اللي ماهوش abonné abonné، ورانا نحطو فيديوهات كل يوم إن شاء الله بربي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.